السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في بقعة معزولة عن العالم يقف القصر الصامت كأنه وحش حجري يراقب الوادي. قصر لا يعرف الضحك ولا تدخله الشمس، ويخفي خلف أسواره سرا مرعبا. وصل عمر إلى أبواب القصر الضخمة حاملا فانوسه الصغير وقلبا يرتجف. لم يأتي طمعا في الذهب، بل جاء ليكشف لماذا لم يعد والده الذي كان حارسا هنا. كانت الرهدة الكبرى خالية تماما، صمت ثقيل يطبق على المكان، حتى وقع أقدامه كان يرتد بصوت غريب كأنه صراخ مكتوم يخرج من الجدران. كانت دروع الحراس القديمة تصطف على الجانبين، تبدو وكأنها تراقب كل حركة يقوم بها عمر، وكأن أرواحا غاضبة تسكن داخل تلك الأجساد الحديدية. في نهاية الرواق وجد الملك المعتصم جالسا على عرشه، لم يتحرك ولم يرحب به. كان شاحبا كالمرمر وعيناه غائرتان وكأنهما تنظران إلى عالم آخر. انحنى عمر طالبا الإذن بالبدء، فرفع الملك إصبعه النحيل ببطء شديد وأشار نحو سلم حلزوني مظلم يؤدي إلى سراديب القصر دون أن ينطق بكلمة واحدة. وبينما كان ينزل إلى الظلام ظهرت فتاة رقيقة من خلف الأقواس الحجرية. كانت ليلى ابنة بستاني القصر. همست بصوت مرتجف: ارجع يا عمر قبل أن تدق الساعة. قالت ليلى وهي تشير إلى باب حديدي نقشت عليه رموز غامضة: هنا يختفي الحراس، يدخلون بكامل سلاحهم ولا تخرج منهم إلا أصوات سلاسلهم في الليل. اقتربت الساعة من منتصف الليل وبدأت الرياح تعوي في الممرات، وكأن القصر يستعد لوليمته اليومية التي لا تنتهي. وقف عمر صامدا أمام الباب، وفجأة بدأ دخان أسود كثيف يخرج من تحت الحديد، مصحوبا ببرودة جمدت الدماء في عروقه. لقد بدأت اللعنة الآن. انفتح الباب الحديدي ببطء شديد، مصدرا صريرا مزق سكون القصر، ليرى عمر خلفه هوة سوداء سحيقة لا نهاية لها، وكأنها فم عملاق يستعد لابتلاعه. خطى عمر أولى خطواته في الممر المظلم ليتفاجأ برموز قديمة محفورة على الجدران بدأت تتوهج بضوء أبيض خافت بمجرد اقتراب فانوسه منها. لمس عمر أحد الرموز بيده المرتجفة، فشعر ببرودة غريبة تسري في جسده، وسمع همسا غير مفهوم يتردد في أذنيه كأنه تحذير من زمن بعيد. وصل إلى قاعة تحت الأرض، وهناك توقف قلبه عن النبض. مئات الدروع الحديدية تقف في صفوف عسكرية منظمة، لكنها كانت خاوية تماما من الأجساد. سار عمر بين تلك الأشباح الحديدية. كان الصمت هنا مختلفا، صمت يوحي بأن هذه الدروع تنتظر أمرا واحدا لتعود إلى الحياة وتفتك بكل من يقترب. فجأة تحركت خوذة أحد الدروع ببطء شديد ونظرت إليه. في تلك اللحظة أدرك عمر أن الحراس لا يختفون، بل يتحولون إلى جزء من هذا القصر الملعون. ظهرت ليلى فجأة عند مدخل القاعة، صرخت بصوت خافت: لا تلمس شيئا يا عمر، الروح التي تسكن هذه الدروع جائعة، وهي الآن تشم رائحة خوفك. كانت تحمل في يدها مفتاحا فضيا غريبا على شكل طائر، وقالت: هذا هو المفتاح الوحيد الذي يغلق باب اللعنة، لكنه يحتاج لثمن لم يجرؤ أحد على دفعه. ومن شرفة عالية كان الملك المعتصم يراقب المشهد بصمت مطبق، وكأن وجهه الشاحب يخفي ارتياحا غامضا لرؤية ضحية جديدة تقترب من المصير المحتمل. اهتزت الأرض تحت أقدامهم، وبدأت مئات الدروع تتحرك في آن واحد، محدثة ضجيجا مرعبا هز أركان القاعة، بينما استل عمر سيفه مستعدا لمعركة لم تكن في الحسبان. تحركت الدروع الخاوية ككتلة واحدة، صرير الحديد يملأ المكان، بينما وقف عمر مشهرا سيفه، مدركا أن القوة الجسدية لن تنفع أمام خصم لا يملك جسدا. فجأة بدأ فانوسه النحاسي يرتجف في يده،
وانبعث منه ضوء أزرق ساطع لم يره من قبل، وكأن الروح التي تسكن الفانوس شعرت بالخطر فقررت التدخل. كلما لمسوا الضوء الأزرق درعاً كان يتوقف عن الحركة فوراً، ويخرج منه دخان رمادي غامض، ليتضح أن هذا الفانوس ليس مجرد أداة للإضاءة، بل هو سلاح قديم. ركضت ليلى نحوه صارخة: الضوء لن يدوم طويلا، يجب أن نصل إلى غرفة الأسرار قبل أن يفرغ زيت الفانوس وتعول اللعنة لمطاردتنا. اندفعا معا داخل نفق ضيق تتسابق دقات قلوبهما مع صدى خطواتهما، بينما كان صوت اصطدام السيوف بالدروع خلفهما يوحي بأن الجحيم قد فتحت أبوابه. توقفا أمام باب حجري دائري. وضعت ليلى المفتاح الفضي في القفل وهي ترتجف، وقالت: خلف هذا الباب يكمن قلب القصر والسر الذي جعل الملك صامتا كل هذه السنين. وفجأة ظهر الملك المعتصم عند مدخل النفق حاملا عصا طويلة تعلوها جوهرة سوداء، ونظراته تخترق الظلام كأنها نصل بارد يريد استعادة ما سرق منه. وقف عمر سدا منيعا أمام ليلى مشهرا سيفه في وجه الملك ليتصادم الضوء الأزرق المنبعث من فانوسه مع الظلام الذي يخرج من عصا الملك في مشهد مهيب. فتح الملك فمه وكأنه يريد الصراخ، لكن لم يخرج صوت، بل تصاعد دخان أسود كثيف وصرخات مكتومة لأرواح الحراس الذين سجنهم في هذا المكان منذ عقود. في تلك اللحظة دار الباب الحجري وانفتح لينبعث منه ضوء ذهبي باهر كاد يعمي الأبصار، لتنكشف الحقيقة التي طال انتظارها خلف أسوار القصر الصامت. دخل عمر وليلى إلى قاعة ذهبية واسعة، حيث كانت أرفف من المخطوطات القديمة تحيط بالمكان، وشرارات من الضوء تسبح في الهواء كأنها أرواح حرة. في منتصف القاعة رأت عيناهما ساعة رملية ضخمة، لكن الرمل الأزرق بداخلها كان يرتفع للأعلى بدلاً من السقوط لأسفل، في مشهد يتحدى قوانين الطبيعة. اقترب عمر بحذر ليرى وجوه الحراس المفقودين تظهر وتختفي داخل الرمل الأزرق المتوهج. لقد كانت أرواحهم سجينة داخل هذا الزمان المتوقف. وصل الملك المعتصم إلى عتبة القاعة وصاح بصوت مبحوح لأول مرة: لا تلمسوا الساعة، إن انكسر الزمان سيهدم القصر على رؤوس الجميع. أشارت ليلى إلى جدارية قديمة خلف الساعة وقالت بصوت باكٍ: لقد حبست أرواحهم لتشتري بها خلودك الزائف، وجعلت هذا القصر مقبرة للأحياء. لم يرد الملك، بل رفع عصاه السوداء لتبدأ الظلال الزاحفة في ملاحقة عمر وليلى، محاولة منعهما من الوصول إلى الساعة الرملية وتحرير الأرواح. استخدم عمر فانوسه الأزرق لصد الظلال، بينما كان يحاول التقدم نحو الساعة، مدركا أن تحطيمها هو السبيل الوحيد لإنهاء هذه اللعنة للأبد. في تلك اللحظة لاحظت ليلى فجوة صغيرة في قاعدة الساعة الرملية، وأدركت أن المفتاح الفضي الذي تحمله هو القلب الذي سيعيد الزمان لمجراه الطبيعي. اندفعت ليلى بشجاعة وسط الظلال، وضعت المفتاح الفضي في مكانه وأدارته بكل قوتها، بينما كان الملك يصرخ صرخة صامتة هزت جدران القصر الذهبي. بدأت الساعة الرملية في التصدع، وانفجر منها ضوء مزيج من الأزرق والذهبي ملأ المكان، لتبدأ جدران القصر الصامت في الانهيار، معلنة نهاية عهد الظلام. تحت وطأة الانفجار الزمني بدأت جدران القاعة الذهبية تنهار، وتساقطت صخور ضخمة من السقف، بينما اندفع عمر ليحمي ليلى بجسدهم من الحطام المتساقط. أما الملك المعتصم فقد وقف متجمدا وهو يرى عصاه السوداء تتفتت كالغبار. وبينما كانت الظلال التي صنعها تنقلب عليه، بدأت تسحبه نحو الأسفل بقوة مرعبة. ومن قلب الساعة المحطمة تحول الرمل الأزرق إلى أرواح شفافة متوهجة للحراس المفقودين، بدأت تصعد كالبخار، معلنة تحررها من سجن الزمان الذي طال عقوداً. وسط الضياء ظهرت روح والد عمر بملامحه الطيبة وشعره الأبيض المتوهج. نظر إلى ابنه بنظرة فخر وامتنان، وكأنه يودعه الوداع الأخير
قبل الرحيل الأبدي. أمسك عمر بيد ليلى وركضا عائدين عبر النفق الذي لم يعد مظلما كما كان، بل امتلأ بنور طبيعي أبيض طرد كل زوايا الظلمة التي سكنت القصر. وصلا إلى الردهة الكبرى ليريا الدروع الخاوية تتساقط وتتفكك قطعا معدنية متناثرة على الرخام الأسود، فقد فقدت الروح الشريرة التي كانت تحركها قوتها. ومع خروجهما إلى الهواء الطلق انقشعت السحب السوداء، وأشرقت أولى خيوط الشمس على أبراج القصر لتمسح عنه ملامح الرعب التي صبغت جدرانه لسنوات. نظر عمر إلى فانوسه النحاسي ليرى أن الضوء الأزرق قد اختفى تماماً، فقد انتهت مهمته، ولم يعد هناك سحر يحتاج للمواجهة أو أسرار تحتاج للكشف. وقفا معاً على حافة الجبل ينظران إلى الوراء. لم يعد القصر صامتاً بطريقة مخيفة، بل صار معلماً يحكي قصة شجاعة شاب وفتاة تجرآ على مواجهة اللعنة. سار عمر وليلى نحو الوادي الأخضر تاركين خلفهما ذكريات الألم، ليبدأ حياة جديدة في عالم أعاد فيه الحق لأصحابه، وانتهت فيه للأبد أسطورة الحراس الذين يختفون. بينما كان عمر وليلى يسيران في الوادي الأخضر، شعرا بنسيم الحرية يداعب وجوههما. لكن عمر توقف فجأة ونظر إلى يده التي كانت لا تزال ترتجف. نظر عمر بصدمة إلى يده ليرى عرقا أزرق متوهجا ينبض تحت جلده. لقد تركت الساعة الرملية أثرا لم يتوقعه، أثرا يربطه بزمن القصر إلى الأبد. اقتربت ليلى منه بوجه شاحب وأخرجت كتابا جلديا قديما كانت قد خبأته، وقالت: والدي أخبرني أن من يلمس الساعة الرملية يرث جزءا من ذاكرة المكان. أغمض عمر عينيه فاجتاحته رؤية غامضة. رأى الملك المعتصم في شبابه واقفا مع ساحر غريب يرتدي رداء أسود، يبرمان عهدا دمويا للبقاء في القصر. رأى كيف بدأت اللعنة. لم يكن الملك ظالما في البداية، بل كان خائفا من الموت، فباع أرواح حراسه مقابل ثوان لا تنتهي من العمر الزائف. فتح عمر عينيه وقال بحزم: اللعنة لم تنتهي بمجرد تحطيم الساعة، هناك شيء مدفون في أطلال المدينة القديمة يجب أن نجده قبل أن يستيقظ الساحر. وصلا إلى أطلال المدينة المنسية، حيث كانت الجدران المتآكلة تحكي قصص شعوب أبادتهم رغبة الملك في الخلود. وكان الصمت هنا أثقل من صمت القصر نفسه. داخل معبد متهدم وجد عمر تمثالا حجريا للساحر، وفي يده حجر أسود يطابق تماما ذلك الذي كان يزين عصا الملك. إنه حجر العهد الذي لم يحطم بعد. فجأة انشقت الأرض تحت التمثال، وانطلقت أسراب من الغربان السوداء من تحت الركام، وكأنها حراس أبديون يحمون ما تبقى من روح الساحر الشرير. استعد عمر للمواجهة الأخيرة، فالفانوس الذي خمد ضوءه الأزرق قد يكون مفتاحه الوحيد مرة أخرى. فالمعركة الآن ليست ضد الملك، بل ضد السحر الذي صنعه. وسط المعبد المتهدم وقف عمر يواجه إعصاراً من الغربان السوداء التي كانت تحجب الضوء، وكأنها تحاول سحب أنفاسه قبل أن يلمس حجر العهد الملعون. صرخت ليلى محذرة، لكنها رأت شيئاً غريباً. الأرض تحت قدمي عمر بدأت تتوهج بنفس الضوء الأزرق الذي كان في الفانوس، وكأن المكان يستجيب لوريث الذاكرة. بدأ الحجر الأسود في يد التمثال يتشقق، وخرج منه ضوء أحمر قان كأنه دم قديم. مد عمر يده المتوهجة بالعرق الأزرق ليشعر بحرارة السحر تحرق أصابعه. فجأة تجسد طيف الساحر خلف التمثال، كيان بلا وجه
وجه وعينان حمراوان تشتعلان حقدا. همس بصوت هز جدران المعبد: من يجرؤ على كسر عهد الخلود؟ اشتد الألم في ذراع عمر، وصار الصراع بين الضوء الأزرق والأحمر كأنه معركة بين الحياة والموت. اندفعت ليلى نحوه وهي تمسك بكتابها القديم محاولة إيجاد ثغرة. فتحت ليلى الكتاب على صفحة كانت مخفية لتجد رسما يجمع بين الفانوس والمفتاح، وأدركت أن القوة ليست في السلاح بل في اتحاد النور مع الزمان. غرس عمر سيفه في قلب الأرض، فتدفق النور الأزرق من جسده إلى السيف ومنه إلى أساسات المعبد، وكأنه يطهر المكان من دنس السحر الأسود الذي سكنه. تحطم التمثال الحجري وتلاشى طيف الساحر كالدخان في مهب الريح، وانفجر حجر العهد ليتحول إلى غبار رمادي لا قيمة له، لتنكسر آخر حلقة في سلسلة اللعنة. تحولت الغربان السوداء إلى حمائم بيض طارت نحو السماء، وعاد الصمت للمكان، لكنه هذه المرة كان صمتا مريحا يحمل نكهة السلام والسكينة. نظر عمر إلى يده ليجد أن العرق الأزرق قد اختفى تماما، ولم يتبقى منه سوى ندبة بيضاء صغيرة. ابتسم لليلى وقال: الآن فقط يمكننا أن نقول إن والدي قد ارتاح في قبره. عاد عمر وليلى إلى أسوار المدينة ليجد الناس قد بدأت تخرج من بيوتها بوجوه تعلوها الدهشة، وكأنهم استيقظوا من نوم عميق دام لسنوات طويلة. بدأت الحياة تدب في السوق من جديد، وغسلت أمطار خفيفة غبار السنين الذي غطى الحجر والبشر، وكأن المدينة تتنفس الصعداء بعد رحيل كابوس الملك والساحر. اقتربت امرأة مسنة من عمر ولمست درعه بيد مرتجفة وهي تبكي من الفرح، وقالت بصوت متهدج: لقد عاد النور لعيوننا يا بني، لقد انكسر القيد الذي خنق أنفاسنا. وقف عمر في وسط الساحة ونظر إلى القصر القابع فوق المنحدر. لم يعد ذلك البناء الحجري يثير الرعب في النفوس، بل أصبح شاهداً على قوة الحق في مواجهة الباطل. أما ليلى فقد وقفت بجانب نافورة حجرية قديمة بدأت المياه تتدفق منها من جديد. نظرت إلى انعكاس وجهها المبتسم وأدركت أن زمن الخوف قد ولى بغير رجعة. تعالت ضحكات الأطفال في الأزقة، وهي الأصوات التي حررت بعد صمت طويل لتمحو صدى الهمسات المرعبة التي كانت تطارد الحراس في ممرات القصر المظلمة. تحولت ساحات القصر التي كانت مقبرة للأحياء إلى ساحات للاحتفال، وزينت الجدران الباردة بالزهور والأعلام، وكأن المكان يغتسل من خطايا الملك القديم. وجد عمر خوذة والده القديمة بين الركام، مسح عنها الغبار برفق واحتضنها، فقد استعاد كرامة والده وحرر روحه، وأوفى بالوعد الذي قطعه على نفسه. وقفا معا على شرفة القصر يرقبان المدينة وهي تزدهر تحت شمس الغروب الدافئة، مدركين أن البطولة ليست في هزيمة الأعداء فقط، بل في إعادة الأمل لقلوب الناس. وضع عمر فانوسه النحاسي فوق منصة حجرية ليكون ذكرا أبدية تذكر الجميع بأن النور الصغير في يد رجل شجاع كفيل بتبديد أعتى ظلمات السحر والظلم. خرج عمر وليلى من بوابة القصر الكبرى للمرة الأخيرة، وتركا الأبواب مفتوحة على مصراعيها لتدخلها رياح الجبل وتطهر كل ركن فيه من بقايا الصمت القديم. نثرت ليلى بذور الزهور الملونة فوق الأرض الجافة التي كانت يوما مسرحا للخوف، وقالت بابتسامة: الآن ستنبت الحياة في المكان الذي لم يكن يعرف سوى الموت. أعاد عمر سيفه إلى غمده ببطء، وشعر بثقل انزاح عن كاهله، فالمعركة التي بدأها من أجل والده انتهت بتحرير شعب كامل من عبودية الخلود الزائف. تذكر عمر أن الملك المعتصم لم يولد شريراً، بل كان إنساناً ضل طريقه حين خاف من الفراق، لتكون قصته درساً لكل من يظن أن القوة تدوم بالأنانية. اجتمع أهل المدينة في الساحة الكبرى تحت النجوم يتبادلون القصص والضحكات في أول ليلة تمر عليهم منذ عقود دون أن يحتفي فيها حارس أو يسجن فيها صوت.
جلس عمر وبجانبه ليلى يرقبان الفرحة في عيون الناس، وأدركا أن القصر الصامت لم يعد صامتا، بل صار يتهدد في أرجائه صدى الحرية والعدل. ومع صعود القمر للسماء سارا معا نحو آفاق جديدة، تاركين خلفهما أسطورة سيحكيها الأجداد للأحفاد عن الشاب الذي واجه اللعنة بفانوس وقديم وقلب لا يعرف الخوف. بقي الكتاب القديم في مكتبة القصر مفتوحا على صفحة تصور طائرا يحلق بحرية، ليكون شاهدا على أن العلم والحقيقة هما السلاح الأقوى ضد أي سحر أو ظلام. دقت الساعة منتصف الليل، لكن هذه المرة لم يختفي أحد، ولم تخرج أدخنة سوداء، بل ساد سكون جميل يحمل في طياته أحلاما بمستقبل مشرق لا يعرف الخوف. وهكذا انتهت قصة لعنة القصر الصامت، لتظل ذكرى الحراس الذين يختفون مجرد حكاية من الماضي، ولتبدأ صفحة جديدة في كتاب مدينة الصخر عنوانها الأمل واليقين. ودي يا جماعة كانت قصتنا النهاردة. أتمنى تكون القصة عجبتكم، ويا ريت تكتبوا لي في الكومنتات انتوا بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروني إن شاء الله في القصة القادمة.